السلام عليكم، معكم ام نور. حباباتي، اليوم راني جيتكم بالقضية كما تفاهمنا، القضية الثانية تاع سيدنا رمضان. هيا سي، اليوم ها واش على قدامكم، واش قضيت. جبت فيها الفرماج، جبت فيها البيض، العظام، سكر، قهوه، papier aluminium، شوي زيتون مخلط، thon، fromage Les Trappes، وهذا fromage نابولي. هذا مالفا نستعملو ديما حباباتي في كلش، ويكفيني شهر رمضان كامل، في les gratins، في البوراك، في كل حاجه. معاهم ال thon، معاهم الطماطم كاب المخيره، مع الزبده، الحلوى. نوعت من انواع من ال flan كما شفتوا معايا حباباتي. هذا ال flan اللي يحبوه ولادي نجيبو، كل واحد يشري النوع اللي يحبوه ولادو ولا يحبوه هما العائلة كاملة ولا. وجبت طريفات، كل حاجة طريف طريف منها، تاع مرقه حلوه، العين، زبيب، المشمش المجفف. جبت نوع اخر من الفرماج حباباتي، نوع من الحلوى تاع الطرق، حلوة الطرق كبيرة وصغيرة وتكفي رمضان كامل حباباتي. ونوع آخر من الزبدة Label، هريسة. جبت حباباتي هذه النوع تاع الهريسة مليحة للماكلة، وهذه النوع هذه للطياب، للبوراك والحوايج كامل. جبنا زهر، الخل، papier absorbant للبوراك واللي نمسحو به يدينا. وجبت les serviettes للمسيحه تاع السنين، نحطهم في السنين. وهذو حباباتي او مفارش الطاوله، تحطهم في السني باش ما تضلوش تعبوا في رواحكم، تلموا كلش في هذا السني. حباباتي، هذه القضية اللي تشوفوها كاملة، او كل انسان وكل قدير وقدره، كل واحد وش يحب يقضي. وهذه القضية اي كاينه منها كميات اللي تكفيني رمضان كامل. بالعكس، كي تعود انسان عنده عائلة كبيرة يستهلك حتى نص رمضان وتفوت له. وانتظروني في الحلقات القادمة نقدم لكم تدبيرات خاصة بالشينة، خاصة كيف نديروا السهرة تاع رمضان. نعطيكم الحوايج اللي نستهلكوهم وتجيبوهم وتحطوهم، وحوايج كبار، حوايج اخرين يعمروا لكم الصينية تاعكم بإذن الله في شهر رمضان. كما تعرفوني حبايبي، ما تنساوش تشاركوا في قناتي باش تتفاعلوا معايا، وكم على بالكم القناة تاعي اي ليكم ومنكم. وعلى بالي داوني حباباتي في تحضيرات جديدة تخص شهر رمضان المعظم. يوصلوا ربي على خير وعافيه لينا، وشكرا.